ولا سعيت أويم أجمل لي سرتنا داخل كي تختمي حدفت أجمل لي دولكم الناس تعيت حسب زي تعيت تردني تاي جيرة مالسس كان زيس أنس مالت أنا سامي لاح مع نجار كأتي كحاسية خاني حزب سمع لخ جن أنس كحلف اللي قبل حريتها توصلت لها تا نورمال يا انا يفتكت ليكون سبسكم لي قالت لا ما نسب خمي مدن غايت خوينو انا سلام نا يوتيوب channel تخاتلتي كمل لهم كمي تخونو زابر مسكن انا بتعم سلاميه بزلخم هو سلام فقري قسانه عبيت لوطي تصبقوا لاخاتكم ناتمنخو مسخم زلخ يرد حفتكم يا يوتيوب channel حدش تسخمكم بزا نايدو الملك سبسكرايب ناغوركم بيتسابي يكون مالتي بروخاتي انا خاخل غزي لاخاتكم قطعمكم يخليو كزناغعكم يخليو صبونا غير يلولكم فيديوهات حيزه ممصايك حمقي مالتيو سبسكرايب كيركم بيتسابي زخونكم كل غزي شير لايك كومنت بمغبار ስለተተዋውዑኒ አዘካ ልቤ ለመስገን ብጣዕሚ የልፎትኩም ስለዚህ ሓደሽ ተዝኾንኩም አሕዋቴካ እንኳዕ ደህና መጻኹም ሌላ አብዛ ዩቲዩብ ቻናል ይናበልኩ ሰብስክራይብ ናገርኩም ቤተሰብ ይኩን ማለት ይብሩኻቴ እዛ ዩቲዩብ ቻናል እዚያ ኸኣ ኩላትና ንመሃሃርላ ኣነና ንስኹም ንመሃሃርላ ዩቲዩብ ቻናል ያ ማለት እዩ ኣነ በስተያየትናታትኩም ይመሃር ስኻትኩም ከኣ ኣነ ሒዘዮም ብልመጻኹ ቪዲዮ ጠቅም ይልወልኩ ቪዲዮ ሒዘ ክመጽ ከለኹ ከኣ ንሽትን ክትጥቀሚኹም ኢለ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ስለዚህ ሰብስክራይብ ናገርኩም ቤተሰብ ይኩኑ ማለት ይብሩኻ ኢሉ ማዕንቲ ሒዘልኩም መጽለለኹ ቪዲዮ ከኣ ኣብዚ 2-3 መዓልቲ ሳሚ ትግራይ ገንዘብ 200,000 በሊዑ ፎርጂስ ዝኾነ ቪዛ ስሪሑ ለሓንቲ ቆልዓ ታሊልዋ 200,000 በሊዑ ሳሚ ትግራይ ናይ ሰብ ፎርጂት ዝኾነ ቪዛ ስሪሑ ኣታሊሉ ገንዘብ ናይ ሰብ በሊዑ ኢልኩም ብዙሓት ኣነ በፌስቡክ ብዙሓት ትጽሕፉ ኣሕዋት የርኢ ኣለኹ ብዙሓት ትጽሕፋ ኣብ ዩቲዩብ ቪዲዮ ለሰራሕኩም ብዙሓት ሰባት ርኤ ማለት እና ብዛዕባ ሳሚ ብዙሕ ተጻሒፉ እዩ ፌስቡክ በተለይ ብዙሕ ሰብ ክጽሕፍ ርኤኒኹ ማለት እዩ 200,000 በሊዑ ኣታሊልዋ ሳሚ ትግራይ ገንዘብ ልብል ዕዳሞ ለበን ክነኣምን ኢና ኢሉ ብዙሕ ሰብ ልጽሕፍ ቪዲዮ ልሰርሕ ርኤ ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ኸኣ ብግደይስ ዝተሰማዓኒ ክዛረብ የኢለ መጽ ብሩኻቴ እና ታእየ ክብል ደልየ ኣነ ብወገነይ እዚ ሓፍትና ላው ዱባይ ክትከድ بتقلب زي كونكوسي فيزا غير بتقلب زي كونكوسي فيزا غير كمي غير لا دبي كاتي خليله بيتسبي سلازخونه سامي انا لاو دبي كخدلي حاتيتيو خمي غير فيزا سريحسي لاو دبي كاتي يخيل كمي غير خدي خيل بتقلب زي كونكوس بفيزا خدلي يليو كتحابرك يصقمي يوليلني فيزا خا لو تسب الرخيبني 200,000 حولي لني 200,000 حويله كسخ علي خالي غيزي وسيدني لبل حصر فيديو لخمصلكم يا كوم تبل زعول عسم يالله غنزبيسي بليعم وت خوينم بيتالون لو لعلي حدا ورح لخون تقميطه ابدا سوي خاني خو صقي من لبل مقني هيلم كي لم صو زعول اخت زارو سمعني مالتي انا خبلو لدلغن سامي بصبق نغرينا نفلطو على السوشيال ميديا بصبق نغير سوات كحجز سوات كدغف ገንዘበን ለተበል ዓድም ጽኾን አነ በጽቦ ነገር ይልፈልጦ ሳሚ ትግራይ ማለት እዩ እና አውዞም መንጎ ክልተ ሰባት እዚኦም ሓደ መድሃኒ ዓለም ይልፈልጥ ሳጥቅሊላ በሊዕንውን የኾነት ይትብላ ተሰቢ ባዕሉ ደደማ መቆለምበር በሊዕኒ ገንዘበይ ክሕድኒ የኾነት ይትብላ ዶንግዮም ኒ ዝቪዛ ወጪሎምኒ አየር ትኬትሲ ተወዲልኪ ይሎምንሲ ግን በኢትዮጵያ ክረኸ ለኹ አይተወደልኪ ተባሂለ ሳሚ ልብሎ ለኻ ኣነሲል ፈልጣ ነገር የብለ ኣራኺበያ ምርኻበይ ተኾይኑ ጸገም እዩ ተለይ ኮይኑ ግን ኣራኺበያን በይ ኣነሲ ወልሓንቲ ልዋዕልኩ ሓጢያት የለይ ላባይ ለሰደደተን ገንዘብካ ላፍቲ ቪዛ ለሰርሕ ሰብ ቀጥታ ትራንስፈር ገይረየን ወረቀትን የሚሉ ሒዝ መጽዩ ማለት እዩ ናዞም ክልተ መንጎ ሰባት እዚኦም ሳሚ ለታለላ ነገር የለይ ክብል ኣፈይ መልኤ ኸሊ ሳትፈጦ ጸገማ በሊዕኒ ኸ ኣይበለቲ بليعني سايبلتي مالتي اسكافزس بليعني عيبلتي تقول عاري كردتات منامن لا اخذتني را كله سميعيه تقول عونه يتقماي ويكا خمزي شغري غاطماي يخون كيكل مصي مالتي انا غري من لله ነገር ግን ዩቲዩብ ተሰርሐ ሰዋት
كرمي لبلني ساملي تأمنس من يخمن ساملي سلمت ነገር ግን አትን ዩቲዩብ ተሰርሐ ሰዋት ገለሲ ዘረባን ጥልጥል ቢል ካመጽ ኻስ በቃ ለዩቲዩብ ኮነካ ቪዲዮ መስርሕ ኮነካ ስለምታይ ሰብስሙ ነጸልሙ ሳምሲ ብርግጽ ክበልዕ ርኢ ክንድን ገንዘብ ሲጀመር ተቆልዓ ሙሉእ ተበልዕኒ በለቲ ሳሙ ኸኣ ተሰሪሕ ኢልክ ይኒዮ ተወዲ ኢልክ ይኒዮ ግን ካብ ኮንትራት ይኽትኸዲ ገንዘብ መልእኺ ስለለይ ከፈልኪ ገንዘብ ስለለይ ይልኺ ኢሉዋ ማለት እዩ أنا خم تردخو عندهم سامة مالتي بقره النوتو يحجز الله خويلسي بقره النوتو الجوارو نجر تمل صرحة خالقت يومني أو كل نجر الجوارو خالقت سوات يومني أو سامة جن فلت أنا جر لي ولو يتحول له خبل أو كم يو سجم قط إموني أيلول مالتي السخاء لو رخيبة يا خم بيته سو كوينا بعوي بيته سمينا عظم السجاينا وني يوم نسووني لا نسووني ليو سوس قيلت أو لا أنا سيجرمني بز فيسبوك لصحفه أنا والد إني أواب فيسبوك وكا سامليت عمل عتا تجارسينا معنا إنه اللي يكوننا تاريخنا نايسة فتوت خوينا نايسة برهاس فتوت خوينا أنا سكرم ميلاني إنه عنا حقات لي فلت راسي بجاره خواني خالي مالتي بجاره سي مالت اللو مش سوت حتى تاينت خونا له جدني منتاي السوس للرخاء والزم الصور سوات مالتي جن بليعو أنا بليعني خحيدني بلتي كنت أقولع تساوي له سوشيال ميديا الواتس أنا قربك دفافي بقى بلع جنزب لخبها اللسان مسي بزحات نيرن بقى بفيسبوك سامي تقرأي لي تعمنس من داينا خنعمل تجارس تهيدا عينا بقى أنا ماتنا جنزب فتوتي تجارس بقى أنا ماتنا جنزب سنموت يتيب لصار حسابات لبيت سير وأسام خمزي الجبرة ما تبسبات حتياتنا عنا عندنا نفلت لأنه عنا حتياتنا عندنا نفلت سلمتينا نحط سلمتينا نفرد تقول عون تهاوي خاوي كاس سأن فلات أخت خنت فليا سأن مرد أخت خنت فليا سجمر بلي عليك حيدني جنزب سريد اللسي بلي عني بلتي تغكلني على بناتي آتينيرو جن كاترانسفر جيري يقطعي السخاء مالتي سلازسي حتياتنا وحنا لين فلت سي سلمتينا جن حتياتنا وحنا لين فلت ناسي لسبس أتسلم بالسمعنا يا نقول مش تنتلت الناس بقى سوشيال ميديا اللي تقام سبت لي سوشيال ميديا اللي تقام تخوين بتلي مريم أنا سكرم يلون مالتي كواخالي حش فلات منم زي فلت بقى كل سبيل انتلت لك 5 أجيرو زخونت أجم ترخيبات تواهيلك تتقام سوشيال ميديا خونكاس لخون نجر غير تتواهيلك بقى أنا ورو خالي أبوز حي اللي أنا مالتي أنت تلبي لهم بقى كواخالي حش سوي لي لنعك هاي زاربك هاي تحفلك قالي أمي زارولك قالي أم صحفهم بوستي جورها قالي أم سئلها بوستي جورها سلازي سو كونو لي جاجيلي كجاجوني خالي ود سو كونو ترديكم سلازي إننا عنا حاتيات لي فلت راس سلمتها يناسب أنا سيجمر سامي تقرأ بصبغ نجار بحاجز دمت خوان لسوات كاب قدم بخوم يلفوت والد سلازي بزا نجار زي خاسي كنستوعل للناس من الوقت بلاي فلاتو تحاور لخيلو الجورو نجار خواني خالي مالتي سلازي إننا عنا حاتيات نفلت أحواتي معاري عبلو خواني يخون فررتي عين خون إجزابيري فرد حقي إجزابيري الفلت بي سواسي نتحدد خانة من خاصم زي اللي حتصار فيديو سمينا سخوا دوما سامونا مسمرني آتي اللهم صاغي دحرايش زارو بيسو ودي ناي كلت عمت بيزا 400 ديلموني 400 تحدي كبو ودي ايكاو تخلت 100 تقري واللي يحلف يومه أقامي اللي صريح خطبنا يلوم تعمت ما يولو قالين ما يولو حزي تحدش زربا المسان اللي نخلت عمت يولو ولا عنتو سامحاوي سميعي يولو عبار رمت ناخلت عمت بيزا يولو ناخلت عمت بيزا عالكون خلت عمت بيزا خاص يجمر كعلا داخل لنا خنفلطرين أنا خلت عمت بيزا أنا سي يفهل يكو أنا ليه كونتراتي نفلطين على الناس كونتراتي خون كي الخدمة ويلا هي خاوخا أختميت توت خدنانا أولكم سي هامي جيرا يبي ما بقى تقريوا اللي بقى كعود حربة لو أنت برراخة هاي لنا متأرشات مالتناي نامت أرش على حمى نابع علي لسام ما يلعلكوا قلم ما يلعلكوا بنابع علي فيسبوك يقطعي سمعتي لتحافكوا
تمالي عم ترشح راح برراخ يا تبعيله يزجاجيلكم كاو يزجاج ما كاو دويلتو عم تندلت بيت السباب دويل له روزا سمعي لني راح برراخ يتزجاج بدي هو جني لني حفر لبلت تمثل لا كنترات تعرف لخيلني تاخذ لها بدكم حاوي عيترد عني تاخذ لها هاي لو كنترات يلأتي ناخذ تعمت بذاك يكون يخم كل أمي تتجري ولي ولا تمسو أي تعاوي أجمع اللي سرتنا داخل كي حتى ميتي دفلت أجمع اللي دولكم الناس تعيت حسب زي تقول عيت ردني تاي جيرة ما لسه كافن زيس أنس مالت أنس عم ملاح مع نجار كأتي كحاسية خاني حزو سمع لحقها جن أنس كحلف اللي كاوزيس ولا عمت يكون كل تعمت يكون السريحة دايمز فولت حاوي إلى أي ثاني لكنا نسخان دحرلي تخلى خوين كاسي يخلعي كوبي لها قبل حريتها توصلت لها تا نورماليا انا يرتكت ليكون سدسكم لي قالت لا ما نسب خمي مدن بايت خوينو انا مساء يتجنى زي على تفلطا يا ችግር ነው ለሳሌ ሆነ ማን ሰው ፈልጠ ከሊተም በሳይ ፈልጥ ወይ ብዙሕ ሰብ ደውይለ አነ ከም ሓዋ ኮይነ ይልናገራል ኣለኹ መንጎኛ ኮይነ ይዛረብ ዘለኹ ስለዚ ልኽወደላ ይልጽር ኣለኹ እሺ ላውሪያድ ምስ መጻኸው ግን ረዳህና ላውሪያድ ምስ መጻኸው ያው ተሳትክል ያ ታን ገንዘብ ለምናታይ አካውንት ያትያቶ ክልተ ሜቲ ታን ክልተ ሜቲ አለ ያፍታ ሰዓት ሳ ሰደልካ ክልታ ታደረሰ ያፍታ ሰዓት ሳ ቀጥታ ባዕሉ ሸርገረላ ተረዳህና ለባዕላ ወይ ሰደላ اسمعنا هايلم كيل كوينو مبلايف لغوروا زيات مسل نيرا مالتيو بزخونه جن تعيه لبل انا حاده فطاري فردن بي نحنا فردتي حدقتي اينكون ناي بعلنا حاتيات نفلت ناي بعلنا لبعلنا خاوشاي نصا نكون نبعلنا نحنا خاوشاي نصا نكون كحماق نجر نصا نكون بر ناس سبسي كمي غيركا مريم ندعي انسي كمي غيركا اينا سبسي بلع ገንዘብ بلع افكا مليخه دللا جميرو زي حقاو دللا جميرو حدا املاخ يلفلطو انا سي الفلطو ነገር يبلي ገንዘብ ላባይ ትራንስፈር ለገብረተን ግን ቀጥታ አያ احلفላ ይሉሉ ማለት እና ማለት ይحواتي معاري በተለይ ሓደ ነይ خنسي ጽሒፍክን ወረቀት ሙሉ ልኾን ኣብ ፌስቡክ ተለጥፎም ሳምንት ትግራይ ዚል ገበረ ሳምንት ትግራይ ዚል ገበረ ዋ ታይ ከም ዝገበረ ከመይ ጌርክን ርግጠኛታት ኮይንከን ታይ ከም ዝገበረ ሲስ ኻትክን እስከመይ ጌርክን ኻን ርግጠኛታት ኮይንከን ገንዘብ ከም ዝወሰዳ ወይ ከም ዝሓዳስ ርግጠኛታት ትኾናሉ መንገድ ላይ ብልኽን ኣይትፖስቱ حواتي معاري እግዚአብሔር አምላክ ጥራሕ ባዕሉ ነፍስና ክነጽህ ይግበረና ነፍስና ለባዕልናሲ ካውሻይ ነጻ ነኹን ካሕማቅ ነገር ነጻ ነኹን በር ኣነ بحماق ነገር እዩ ለይፈልጥ ሰብ ከአሞ በሓደ ጊዜ بحماق ነገር ክጽሕፈሉ ሓደ ሰብ ያይሉ ወይለ ነው ዘረባ ሓደ ሰብ ይኻ ኣይትፍረድዩ ዘረባ ሓደ ሰብ ይኻ ኣይትፍረድዩ ማለት ታቆልዓሲ ሳምንት ትግራይ ለይኮንስ እቶም ካልእ ኾለል ይብልዋለው ትኾንኸ ስውን ኮይሉ ኣነሲ ኣረኻኺበያ ከም ሓፍተይ ኣነሲ ኣረኻኺበያ በይ ምንም ልፈልጦ ነገር የብለይ ማለት ኣነስ ሙሉእ ፍልጠት ከም ለይውሉ ኣነ ተረዲየ ማለት እዩ ሳምሲ ኣፍቲ መውፃእ ቪዛ ምናምን ከመይ ይገብርዎሲ ሙሉእ ፍልጠት ከም ለይውሉ ግን ተሓባቢርዋ ጓል ዓዲ ሓፍተይ ጥራሕ ተሓባቢርዋ ለኣቶም ልምርኻብን በይ لأتم لمرخابي تحاوروا بي ملو فلتت كم لي أنا بعلي كفت نجاجرو ترديه مالتي أنا الخونة يخون مالتي حق إجزاير أملاك يوتصايو يجي بحال بي أنا حناسي كل سقوا نصحدي خوين خلصة نوصل الصحدي تلتحفسة تلبست لسه تلزارو لسه الحركة أبسي خرقلنا إنا لا بيوتيوب مالتي حواتي معاري ገንዘብ ውሸ ምናምን ሰረቀ አታለለ ከሓደ ሳምንት ትግራይ ፎቶኦም ምልጣፍ ለዓርሱሲ ካሕተተካ ከም ደኸል ክንርዳ ኣለና ከምኡ ኢልካስ ፎቶኦም ምልጣፍ ለሓደ ሰብ ዩቲዩብ ሲ ካሕተተካ ከም ደኸል ክንርዳ ኣለና ብኸምዚ ነገር ካሞ ለይረአኻየ ነገር ከጠይቀካ ይኽእል እዩ እና ፈረድቲ ኣይኮን ኣሕዋተይ ማሪ ርግዕ ኢልና ናታ ሓደ ለኽንሰምዕ ይግበአና رديك انت تهاوي خاخ تكون تخليها
أول عسير يكركو إلى تهوي خطوات خليها أنا نايلو مع أنت فيديو يزيات مثل نيرة غطى الفيديو سكامل الراخب باي باي تسنى إلى أخاتكم برخاتي